السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا مزيانين. الو بالنسبه اليوم غادي نهضروا على التيم. دونك بالنسبه للتيم كاين صراحه بزاف ما يتقال. دونك داكشي علاش كيف مارس السنه من الاول غادي نقسموا هاد لابارتي هادي اليومين. داكوغ، دونك لابارتي الاولى ديال اليوم غادي نهضروا فيها على البرانسيپ ديال التيم وكيفاش تبولديها وكيفاش تدرب هاد ليكيب ديالك. و لا بارتي الثانيه غادي نهضروا فيها على الماناجمنت ديال التيم. داكوغ، كيفاش نماناجيو هاد الناس هادو. دونك فاش كنهضر على التيم، بالنسبه للكاشون ديال ليفري، التيم كتعني ايكيب ديال الكونفيرماسيون و ايكيب ديال ليفريزون. داكوغ، بالنسبه ليكيب ديال ليفريزون ديجا هضرنا عليها في الليفريزون، في القضيه ديال في لا فيديو ديال ليفريزون. دونك يكون عندك لي ليفرور، كل مدينه فيها ليفرور ديالها. داكوغ، دونك اللي بقات لينا هي ليكيب ديال لا كونفيرماسيون. دونك هذيك لا كونفيرماسيون كيديروها جينيرالمون بنات. داكوغ، دونك جينيرالمون تيكون عندك بحال شكل ان سونتر دابيل لي صغار. داكوغ، تيكونوا بنات على حساب لا كاباسيتي ديالك، على حساب شحال كتدخل ديال لي كوموند. كيكونوا عندك بنات اللي كيديروا ديك لا كونفيرماسيون بارابيل تليفونيك كيف ما كنا شرحنا. اوكي، شنو هو الهدف من هذا الشيء هذا كاع كامل؟ هو انك تغيدوي الوقت ديال الخدمه ديالك. دونك كتشري الوقت ديالك، كتخلص هاد الناس هادو باش انت تليبيغي الوقت ديالك. داكوغ، الحاجه الثانيه باش كتزيد كتسكيلي، باسكو حتى الا بغيتي انت تبقى تدير الكونفيرماسيون راسك، راه ما غاديش تقدر تخيطي واحد سي با واحد 70 كوموند ولا لا، تبقى النهار كامل شاد التليفون باش ابينا تقدر تخيطي واحد 65 70 كوموند. داكوغ، دونك ما غاديش تقدر ديباسي هادشي هذا. الحاجه الثانيه سكو باش كتخوي الوقت ديالك، باسكو هذا هو لوبجيكتيف ديالك انت كاونتربرونور. داكوغ، لحقاش كيف ما كنا هضرنا على هذه المساله هذه، راه لوبجيكتيف ماشي هو ندخلوا الفلوس، لا، لوبجيكتيف هو اننا ندخلوا الفلوس و ميم طون يكون عندنا الوقت ليبر. داكوغ، يكون عندنا الوقت باش نخدموا على دوطخ بروجي ولا نديروا حوايج اخرين الا بغيناهم. اوكي، هذه هي لامبورطونس ديال التيم. داكوغ، ديك الخدمه كتفرقها على ناس اللي كيوليو كيديروها بلاصتك، انت كتولي كدير هذاك الشيء الكبير. غتخدم لي فيديو بوبليسيتير ديالك، غادي تماناجي لي كومباني بوبليسيتير ديال فيسبوك، ديال جوجل، ولا بو امبورط لا بلاتفورم اللي كتخدم عليها. جينيرالمون كتبقى لك واحد ساعه ونص حتى ساعتين ماكسيموم ديال الخدمه في النهار، وبيان سور كتماناجي التيم. داك الشيء الاخر راك تتكلف به دوطخ بيرسون باش يديروا. اوكي، دونك قلنا تيم ديال الكونفيرماسيون تيكونوا بنات. فين كنلقاو هاد البنات هادو؟ دونك هاد البنات هادو جينيرالمون غادي تلقاوهم في دي جروب ديال الكاشون ديليفري. غادي تقدر تلقى في دي جروب ديال الكاشون ديليفري بنات، فهمتي، كيسولوا كيقولوا لي اي واحد خصاتو شي بنت اللي تكلف ليه بلا كونفيرماسيون ديال لي كوموند ديالو، ولا هذا يتواصل معايا. او لا كتمشي عند الناس باغ اكزومبل اللي كتلقاهم ديجا كيقلبوا على خدمه. كاين بزاف ديال لي جروب ديال فيسبوك كتلقى بنات اللي كتلقاهم كيقلبوا على خدمه، يلا شدوا لو ديبلوم ديالهم كيقلبوا على خدمه. كتلقى بنات باغ اكزومبل تيقراو في دي فاكولتي. داكور، دونك كيف ما كتعرفوا في لافاك ما كيحضروش لكاع لي كور ديالهم، دونك كتلقاهم كيقلبوا على شي خدمه اون باراليل مع القرايه ديالهم باش يعاونوا شويه المصاريف ديال السكنه، الماكله، القرايه، اكسيتيرا. اوكي، دونك هادو هما جينيرالمون فين كندبروا على البنات اللي تكلفوا لنا بلا كونفيرماسيون. دونك يا اما لي جروب ديال الكاشون ديليفري كتلقاو وحدين بوستين ديجا، يعني عارفين ديجا الدومين، تيقول لك اللي بغا باغ اكزومبل البنت اللي تكلف ليه بلا كونفيرماسيون هذا يكونتاكتيني، كتمشي كتكونتاكتيها ديريكتومون. يا اما كتلقى بنت وحده اخرى، بنت في جهه اخرى كيف ما قلت لك، يعني في دي جروب ديال لي فاكولتي ولا دي جروب ديال البنات اللي كيقلبوا على الخدمه. داكور، كتمشي كتواصل معاها، غالبا ما كتلقى عندها حتى شي فكره على لو دومين، كيف كتشرح ليها كلشي من الزيرو. مي جينيرالمون كاين هاد الجوج هادو. شنو هما لي زافونتاج و لي انكونفينيون ديال كل وحده؟ بالنسبه لي جروب ديال الكاشون ديليفري، لي زافونتاج ديالهم هما انك الاغلبيه ديال دوك البنات كيكونوا عارفين، يعني عارفين، عندهم فكره على لو دومين. الحاجه الثانيه ما كتلقاش معاهم مشكل. داكوغ، يعني تي با اوبليجي، مثلا الاغلبيه ديال دوك البنات تيكونوا متفاهمين الوضع، يعني تجي تشرح لها تقول لها باغ اكزومبل انا يلاه بادي، يلاه تنأسس التيم ديالي باغ اكزومبل، هذا ما غاديش تبقى كتشرط عليك بزاف.
داكور. يعني غادي تخلصها باغ اكزومبل 10 دراهم بار كوموند ليفري، وغادي تقدر تخدم ميم بالتليفون ديالها، تتعاون معاك في الاول تخدم غير بالتليفون ديالها، تي با اوبليجي انك تاخذ ليها تليفون ولا هذا ولا شي حاجه بحال هكا. دونك مصاريف تيكونوا قل. لانكونفينيون اللي كاين سي كو انت وزهرك في هذه الحاله هذه. علاش؟ يعني انا كنقول لكم القوالب ديال هذا الدومين هذا. شي مره كتلقى باغ اكزومبل شي وحده ديجا عندها بيزنس ديالها ولا خدامه هي وشي حد كتعرفو ولا راجلها ولا بو امبورت، وكيجيو كيديروا ديك القضيه غير باش يدسوا على الناس اللي خدامين الكاشون ديليفري. داكور. كيتكلفوا لك كي سميتو كيتكلفوا لك بلا كونفيرماسيون، باسكو فاش نتايا كتكلف واحد لا بيرسون بلا كونفيرماسيون لي كوموند بيان سور راه كيمشيو ليها ديريكتومون، هي راك كتصيفط لها الداتا كامله ديالك، كتصيفط ليها هادوك لي كوموند اللي جاونا ديال السميه والكنيه النيميرو التليفون ولا فيل، هادوك لي كوموند راه كيمشيو ليها ديريكتومون هي. اوكي. سكيفي شنو كتلقاهم كيديروا؟ كتلقى يا اما كيسرقوا لي كوموند. داكور. دونك غادي تجي تاخذ هذيك لي كوموند تخدم على نفس لو برودوي وتليفري لي كوموند اللي هي لراسها. داكور. او لا لو كا الثاني هي انه فاش كتشوف شي برودوي اللي خدام باغ اكزومبل، انت كتصيفط لها باغ اكزومبل بزاف ديال لي كوموند، هي كتصل كتكونفيرمي كتشوف بلي راه لو برودوي كيتليفرا بزاف حتى هي كتمشي كتخدم عليه. داكور. كاين هذا النوع هذا. كيف ما قلت لك انت وزهرك في هذه الحاله هذه تقدر تطيح في وحده مزيانه فهمتيني تا صافيه باغيه تخدم تدبر على راسها وهذا. الحاله الثانيه راه غادي تقدر تطيح في شي كا بحال هذه. دونك هادو هما لي زانكونفينيون اللي كاينين الا مشيتي كونتاكتيتي بنت اللي عارفه ديجا الدومين واللي هي مبوستيها باش انه اللي بغى شي واحد اللي بغى شي بنت تكلف ليه بلا كونفيرماسيون يتواصل معايا. اوكي. بالنسبه لو كا الثاني ديال بنت ما عندها حتى شي فكره على هذا الدومين هذا ديال كتمشي كتشرح ليها كلشي ازير، احتمال قليل انك تطيح في شي بنت اللي غادي تسرق لك لي كوموند ولا هذا، باسكو كيف ما قلت لك ما تكون عندها حتى شي فكره على لو دومين، كتجي كتشرح ليها كلشي من الاول. لانكونفينيون ديال هذه المساله هذه هي انه قليل فين تطيح في شي وحده اللي غادي تقبل لك باش انها تخدم معاك باغ كوموند ليفر. الاغلبيه ديال هادو غادي يبغيو ان سالير، يقول لك بغيت ان سالير فيكس ديال 1500 درهم باغ اكزومبل، وغادي تعطيني واحد 5 دراهم ولا 6 دراهم ولا 7 دراهم على كل كوموند ليفري درتها. داكور. باغ كونطخ هادوك الاولى كيف ما قلت لك هادوك تخدم معاهم غير باغ كوميسيون، غير باغ كوموند ليفري، بحال لو كا ديال لي ليفرور. لو ليفرور راك ما كتخلصوش كيف ما كنت شرحت لكم، راه ما كتخلصوش ان سالير، تيخدم باغ كوموند ليفري. لا ميم شوز بالنسبه للتيم ديال لا كونفيرماسيون. في لو كا الاول هادوك باسكو هذه هي باش كنخدموا حنايا بالكاشون ديليفري، يعني معروفه، يعني حتى هما فاش كيجيو كيبوستيو في لي جروب راه تيتسناو باش انه شي واحد غادي يخدم معاهم بهذه الطريقه هذه. 10 دراهم 15 درهم ماكسيموم باغ كوموند ليفري، تعطيها لي كوموند ديالك النماري ديال لي ليفرور، كتواصل معاهم كتكونفيرمي لي كوموند وكتبقى كدير السويفي. فاش كتليفري لا كوموند كل كوموند ليفري عندها عليه 10 دراهم حتى ل 15 درهم. داكور. باغ كونطخ في لو كا الثاني ديال البنات اللي قلت لكم ما عندهم حتى شي فكره على لو دومين، هادوك قليل فين غادي تطيح في شي وحده اللي غادي تقبل لك بهذه القضيه دي. كيف غادي تبغي واحد لو سالير فيكس كيف ما قلت لك ديال 1500 درهم جينيرالمون، وكتعطيها على كل كوموند ليفري كتعطيها واحد 5 6 حتى ل 7 دراهم. دونك هنا انت كتختار على حساب الامكانيه ديالك. كان تيبان لك بلي راه عندك لا بوسيبيليتي باش انك توفر لديك لا بيرسون واحد لو سالير ديال 1500 درهم في الشهر. داكور. انا كننصحك باش انك تشوف الحاله الثانيه، تشوف شي بنت اللي ما عندهاش فكره على الكاشون ديليفري. داكور. باش هكا يعني كيف ما كنت شرحت لك كتكون متاكد بلي راك ما غاديش تطيح في هذاك المشكل ديال تسرق لك لي كوموند ولا تجسس لك على لو برودوي اللي خدام. داكور. تتكون مهني من هذه القضيه هذه، كتعطيها 1500 درهم ديالها وكتخلصها على كل كوموند ليفري. كان تيبان لك بلي راه مازال ما عندكش لا بوسيبيليتي باش انك توفر هذا لو سالير ديال 1500 درهم ولا مازال شاك واش نقدر واش ما نقدرش واش هذه. شوف دوك البنات اللي تيكونوا في لي جروب ديال الكاشون ديليفري، راه يسوفي باش تدخل الجروب في لا بار دو ريشيرش ديال الجروب ديال غير كونفيرماسيون، الكيورد كونفيرماسيون، غادي يخرجوا لك كاع لي بوست اللي فيهم هاد الكيورد هذا ديال الكونفيرماسيون، واللي سوا سور بلي غادي تلقى بنات كيقلبوا فيهم على خدمه. مي هنا تيبقى داك لو ريسك. داكور. في الحاله الاولى راك غادي تمشي غادي تشرح للبنت، كتمشي كتهضر معاها تقول لها شنو ها لاطاش اللي غادي تكون عندك. دونك بيان سور راك غادي تخدمي غير من الدار، تي با اوبليجي انك تجي للبيرو ولا شي حاجه بحال هكا، ولا يقدر ما يكونش عندك نتايا كاع بيرو في الاول.
كتقول لها راك غادي تخدمي غير من الدار، ها لي طاش اللي غادي يكونوا عندك، ها هو لو الدومين ديال الكاشون ديليفري، كتشرح ليه هذاك الشيء دو ا زد. اوكي، وها لي طاش اللي غادي يكونوا عندك، راه غادي نصيفط لك دي كوموند فيهم سميه، كنيه، نيميرو تليفون ولا فيل. وها شنو لاطاج ديالك نتيا، غادي ديري لا كونفيرماسيون بارابيل تليفونيك مع هاد لي كليون هادو. اوكي، في الحاله الثانيه ديال البنت اللي ديجا كتقلب على خدمه في الكاشون ديليفري، يعني عارفه الكاشون ديليفري، تي با اوبليجي انك تشرح ليها هادشي هذا، راه عارفه الخدمه ديال هذيك الساعات. اوكي، دونك ها حنا دابا وصلنا في لي دو كا وصلنا لو ميم نيفو. داكور، دونك سا سوا اختاريتي البلان الاول ديال انك تشوف بنت اللي ما عندها حتى شي فكره على الكاشون ديليفري، او لا بنت اللي عندها فكره على الكاشون ديليفري. دونك هذيك اللي ما عندها حتى شي فكره على الكاشون ديليفري راه قلنا قريتيها شي شويه على الكاشون ديليفري، دابا راه حنا وصلنا لو ميم نيفو. داكور، دونك في هذا لو بوين هذا كتمشي كتشرح ليها اكزاكتومون لا طاش اللي غادي تبدا كدير. غادي تقول لها غادي نبدا كنصيفط لك لي كوموند، غادي يبداو كيوصلوك لي كوموند دون مانيير اوتوماتيك، غادي نهضروا على هذا الشيء هذا غدا. غادي تتصلي بلي كليون، لي زورير ديال الخدمه ديالك، انا كيف ما كنت قلت لكم في الحاله ديال التيم خدموا ما بين العشرة حتى الخمسة 6 ديال العشيه. داكور، قولوا للتيم ديالكم باش تكونفيرمي في هاد لي زورير. دونك قول لي غادي يبداو كيوصلوك لي كوموند دون مانيير اوتوماتيك، وغادي تبداي كتكونفيرمي لي كوموند. داكور، غادي ديري لا كونفيرماسيون ديال لي كوموند مع لي كليون، ولي كوموند اللي كونفيرمي غادي تحطيهم في هذا لو فيشي جوجل شيت. غادي نهضروا على هذا الشيء هذا غدا. داكور، هذا الفيشي هذا راه بارطاجي بينك وبين لي ليفرور. داكور، التيم ديال الكونفيرماسيون خصك تربطها مع التيم ديال لا ليفريزون. اوكي، سينو غادي يبداو محمقينك. الا بغيتي تتكلف انت بهاد لاطاش هادي غادي يحمقوك. لا راه داكور، صيفط هاد لا كوموند هادي، قول له ليفرور الوي فلاني ليفريها، غادي تبقى كتضيع الوقت باسكو فيه خصهم يكونوا ليا ما بيناتهم. دونك بيان سور غادي يكون عندها النوامر ديال كاع لي ليفرور ديالك. داكور، لي كوموند اللي كونفيرمي كتحطهم هي لي ليفرور باش انهم يليفريوهم، و ميم طون كتبقى كدير السويفي. داكور، يعني جو سي با كتبقى مع اون كونتاكت مع هذاك لو كليون، لحقاش يقدر باغ اكزومبل لو ليفرور كيوصل حتى لعند لو كليون ما كيبغيش يجاوبو ولا هذا، كيهضر معاها لو ليفرور باش هي كتعاود تتصل به، ولا الا كان شي مشكل ولا بو امبورط كدير السويفي حتى كتوصل لا كوموند. اوكي، كونفيرماسيون بلس سويفي. كتقول لها ها لا طاش اكزاكت اللي غادي تكون عندك، يعني غادي تفيقي الصباح، غادي تلقاي لي كوموند عندك، غادي تبدا كتكونفيرمي مع لي كليون، تقنعيهم باش يشريو من عندنا لي برودوي وتكونفيرمي معاهم. في الحاله ديال هاد المدن الكبار غادي تكونفيرمي مره واحده، في الحاله ديال الامانه غادي تكونفيرمي جوج المرات. اوكي، هذه هي لاطاش اللي غادي تكون عندك. لي كوموند اللي كونفيرمي غادي تحطيهم في واحد لو فيشي، وغادي تبقاي في السويفي مع لي ليفرور بدي زابيل تليفونيك وبواتساب معاهم. داكور، هذه هي لاطاش اللي عندك. اون فوا تشرح ليها لاطاش اللي غادي تكون عندها، اتفق معاها على الثمن، قول لها هاد لاطاش هادي غادي ديريها بهاد لو بري، شحال غادي نعطيك. في الحاله الاولى راني قلت لك يعني غادي تعطيها جينيرالمون بين 10 دراهم حتى ل 15 درهم ماكسيموم. في الحاله ديالي الا كانت شي بنت اللي عندها ديجا فكره على الكاشون ديليفري ويعني كتقلب على خدمه دون سو سونس، في الحاله الثانيه دير 1500 و اون كوميسيون ديال ما بين 5 حتى ل 7 دراهم على كل كوموند ليفري. قول لها شحال غادي نعطيك. الا اتفقتوا، الا قالت لك صافي متفقه على هذا الشيء هذا، دونك ديك الساعات كتبدا كتشرح ليها اكزاكتومون هذاك الشيء اللي كدير. اول حاجه خصك تشرح ليها هي السكريبت ديال لا كونفيرماسيون. دونك اون فوا تصلي بلي كليون ها شنو غادي تقولي ليهم. اوكي، السكريبت اللي شرحناه في لا كونفيرماسيون كيف ما شرحتو ليكم وكيف ما غادي تطبقوه، كيف ما تشرحوا ليها حتى هي ها شنو تقولي لي كليون. الحاجه الثانيه خصها تكون فاهمه 100% لو برودوي. داكور، خصها تكون فاهمه مزيان لو برودوي، عارفه ليش كيصلح، قادره تجاوب على اي كيسيون طرح عليها لو كليون. كيف ما قلت لكم في الكونفيرماسيون ما خصش يكون داك البوغ، خصها تكون تتهضر بيان سور بسلاسه، يعني قادره تجاوب على اي كيسيون ابروبو دو برودوي. وحاجه مهمه، البنت اللي كدير لا كونفيرماسيون راه لا ميم شوز كو لو ليفر، راه كيف ما قلت لكم الطريقه ديال الهضره، لا فوا، لو ريسبي، هادو حوايج مهمين. يعني نتايا اون ديسكوتون مع هاد البنت هادي اللي غادي تتكلف لك بلا كونفيرماسيون، راه كيبان لك واش هاد السيده هادي الي ريسبكتوز، واش كتعرف تهضر، واش كيف ما كنقولوا واش مصوابه غادي تهضر مع الناس مزيان.
ماشي شي وحده اللي كتهضر يعني مجندره و جو سي با داكور. دونك هذه اون كونديسيون اللي مهمه خصها تكون في البنت اللي غادي تخدم معاك. دونك غادي تشرح ليها السكريبت ديال الكونفيرماسيون، اتصلي بالناس شنو غادي تقولي لهم، وها لو برودوي اللي غادي تكلفي به. داكور، لو برودوي اللي غادي تكلفي به ها هو، ها لا شي صلاح، ها الديسكريبسيون ديالو، ها لي كولور اللي عندنا، ها لي طاي اللي عندنا، كاع دوك لي كيسيون اللي يقدر يطرحهم ان كليون وجدهم ليها باش هكا تخدم اليز. داكور، دونك نديرو الريكاب ديال هادشي هذا اللي قلنا. بالنسبه للتيم كنديروها باش كنربحوا الوقت باش نقابلوا خدمتنا. داكور، هذاك الشيء الكبير، و ميم طون نخدموا على دوطخ بروجي. هادشي هذا علاش كنديروا التيم. بالنسبه للبنات ديال لا كونفيرماسيون كاين جوج ديال الحوايج، كاين جوج ديال لي كا على حساب البوفوار ديالك نتايا. كاين يا اما كانت عندك لا بوسيبيليتي باش انك توفر باش تعطي واحد لو صالير ديال 1500 درهم للبنت اللي غادي دير لك لا كونفيرماسيون، كنصحك باش انك تمشي تقلب على وحده اللي ما عندها حتى شي فكره على الكاش اون ديليفري. داكور، ما كانتش عندك هاد لا بوسيبيليتي هادي، شوف وحده من هادوك اللي كتلقاهم في لي جروب ديال الكاش اون ديليفري تيقلبوا على خدمه اوطون كو بنت اللي كدير كونفيرماسيون ديال لي كوموند. اوكي، في الحاله الاولى غادي تمشي كتشرح ليها الدومين دو ا زد وكتشرح ليها لا طاش اكزاكت اللي غادي دير. اوكي، في الحاله الثانيه الا كنت بنت اللي ديجا عارفه الكاش اون ديليفري بيان سور كتشرح ليها غير لا طاش اكزاكت اللي غادي دير. اون فوا كتشرح ليهم لي طاش اللي غادي يديروا دو ا زد كتفاهم معاهم على الثمن بشحال غادي تخلصهم. اوكي، اون فوا الا قبلوا بهذاك لو بري وتفاهمتوا كلشي داز مزيان، ديك الساعات كدوزوا للخدمه، كتشرح ليها السكريبت ديال الكونفيرماسيون وكتشرح ليها لو برودوي اللي غادي تخدم عليه. داكور، بالنسبه للماناجمنت داكشي ديال كاع داكشي ديال الفيشي، كاع داكشي ديال لي فيشي كيفاش اوتوماتيزيو كاع لي بروسيس، هذاك الشيء غادي نشرحوه في لا فيديو الجايه. اوكي، دونك هادشي هذا اللي كاين كونسيرنون كيفاش كنأسسو التيم. كنظن باللي كلشي قلتو ديجا، ما كاينش شي حاجه اللي فريمون كومبليكي باش كنأسسو التيم. هادشي هذا اللي كاين. ابخي الا كانت عندكم شي كيستيون ا سو بروبو، يعني فاش توصلوا لهاد لو نيفو هذا وكانت عندكم شي كيستيون ا سو بروبو، شي حاجه اللي ما تطرقتش ليها بيان سور راه تقدروا تسولوني وغادي نجاوبكم. اوكي.